مالين الطاكسيات اش كيديروا، شوف مالين الطاكسيات اش كيديروا، شوف شوف شوف. راه ما يمكنش السيبه اللي وصلنا ليها. هذا الفيديو اللي غنحطو لكم غتشوفوا فيه ديك الشيء كارثي. قبل اسابيع صحاب الطاكسيات سلخوا مسؤول روسي بسبب inDrive، والبارح داروا مطاردة هوليوديه في شوارع الرباط وحبسوا الطريق ونزلوا المول الطوموبيل حقاش قالوا انهم صحاب التطبيق. راه الا نضنا كاملين ناخذوا حقنا بيدينا والله تترجع غابه، وصحاب التطبيق ايسلخوا الطاكسيه والطاكسيه ايتبعوا صحاب التطبيق وترجع غابه اللي قوية كل ضعيف. راه هاد مشكل التطبيقات خاصو يتحل، اما يرجعوا قانونيين كيف واقع في العالم كامل ويخلصوا حتى هما القوانين ويتحيدوا هاد الكريمات، او يتمنعوا من الاساس والدولة تنوض تقوم هاد الشيء ديال النقل باش ما يبقاش الخصاص وما يبقاش مول الطاكسي يديك فين بغا هو ماشي فين بغيتي انت. دابا تخيلوا كون كانت هاد السيارة حتى هي فيها شي مسؤول غربي ووقع عليها هاد المطارده، راه غتكون فضيحتنا مدوبله. هاد العبث خاصو يوقف لانه يسيء لصورة البلاد اللي غتنظم بعد اشهر كاس افريقيا وبعد سنوات كاس العالم.